خرجت انا وياك، راه اللي بغيتي ديرو. انا باغاك تتابعني، انا بغيتك تتابعني الحسن، انا لا لا لا، شو لا بعدك، لا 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 لا. projet وراه انا مرت. لا غير ما تسميش غير سميات، لا، وكيبقى حق الرد من حق الجميع. شتي عليا وراك طيحتي لي صحتي، وراك درتي فيا العصاب ودرتي فيا فقر الدم. شكون انت الحسن اللي مرضتي هاد السيدة هادي ودرتي فيها الاعصاب؟ شكون انت الحسن؟ شكون انت اللي غدير بنادم بقعة ديالو الاستفادة ديالو؟ شكون انت؟ شكون بغيتي شكون كاع؟ مسؤول فاسد. اسمح لي، خاص وزارة الداخلية والامن المغربي يتدخل في هاد القضية هادي ديال هاد الاستفادة ديال هاد المواطنة اللي مشات لها. بصفتي أمير المؤمنين فإنني لن أحل ما حرم الله ولن أحرم ما أحل الله. مشاهدينا مرحبا. مشاهدي قناة شرق، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في البث المباشر العاجل مباشرة من قلب مدينة المحمدية كما كنتم معاهم مشاهدينا الكرام. هاد السيدة اللي كتشوفها في الصورة قالت لك تعداو عليا وداو لها الاستفادة ديالها، يعني تكرفسوا عليها، يعني مادام خرجت الاعلام فباغا حقها وباغا تشوه شي فاسدين داو ليها ديالها. هاد السيدة هادي اللي نقدروا نقولوا انها بسبب الاستفادة هي يعني تحت الزنقة ولات مهددة، يعني كيف ما قلنا من التشرد بزاف ديال الحوايج. استاذه، اش واقع لك مع هاد الناس هادو؟ هادو وقع لي معاهم اخويا بعد اول حاجة. يعني هاد السيدة هادي تعرضات كريساج قانوني كما كيقولوا لي، كريساج قانوني، واخا القانون كيمنع انه دير الناس ديالهم المواطنين ديالهم. هاد السيدة كتقول انها مشات للاستفادة ديالها والدولة الاستفادة ديالها والدولة شي محل تجاري ديالها، يعني الدولة بزاف د الحوايج وبغات حقها. الاستفادة ديالي حيدوها ليا، انا جيت هاد الناس الاستفادة ديالي حيدوها ليا. هو كان رافض ليا تجاري، هاد المسؤول كان رافض ليا تجاري، وملي انا صيفط ليه message وقلت ليه فلان غتعطيني استفاده ديالي وغتعطيني تجاري ديالي، من الاخر عطيني ديالي. السيدة ما قالتش عطيني ديالكم، عطيني ديالك نقضي بها واحد الغرض، عطيها لي ونقضي بها لا، قالت لك باغا ديالها، ما باغا ديال حتى شي واحد، باغا ديالها. يعني تخيل معايا مواطن مغربي باغي ديالو وما لقاش، يعني ما فهمتش الناس باغين ديالهم وما لقاوهش. عطيو الناس ديالهم اصاحبي، عطيو السيدة ديالها. التجارية ديالي غتعطيها ليا ولا غنفضح كل شيء. دازت يومين قال القيد قول لها تفسخ ودير عقد الشراكة راه غنعطيوها تجارية. كيفاش غادي تفضحي يا اختي العزيزة؟ غنفضحو عدي ما يتقال عليه، هو عارف ال message اللي مصيفط ليه وباقي عدي ال message، وصيفطو ليه وقلت ليه شوف عطيني تجارية ولا غنفضح كل شيء، هذاك الشيء غنخرج كل شيء غنقولو. قوليه لحقاش دابا مبقى حتى شي حاجة كتخبى، خاصك تقولي كل شيء باش الناس يعرفوا ويفهموا شنو واقع. كاين اللي باغي كيتسحاب ليه هاد العالم غوز، عالم وردي، ما كاينش اسمها عالم وردي. خاص القانون يتدخل مع هاد السيدة هادي وتاخد ديالها، حيت كاين شي وحدين مسؤولين كيطغاو في شي مناصب، ولكن القانون فوق الجميع، كونوا واضحين. قال القايد قال لي قول ليها تفسخ مع هادوك الناس وتعاود دير الشراكة مع وحدين اخرين وتمشي، حنا غنعطيوها تجارية. ملي جيت انا كنتفاجئ باش بالتجاري 7 شهور باش مخلصة، وانا كنتسنى نهار اللي غنجي للقرعه. عيطوا ليا قالوا لي دخلي، قال عيط الموظف الصغير قال لي واش فلانه؟ قال لي قال لي قول لها تدخل. ملي دخلت عندهم قالوا لي بلا ما تدخلي القرعة، خليه يدخل الشريك ديالك. رفضت ليهم، رفضت ودخلت القرعة، دخلت ليها قال لي لا بلا ما قلت لي غندخل القرعة ديالي. دخلت القرعة كنتفاجئ بالقرعة ملي غندخل ليها. يعني بغيت نفهم انايا شنو الصالح ديال هاد المسؤولين اللي غيمنعوا السيدة من الاستفادة ديالها؟ شنو واش غياخذوا الحوانت هما؟ من غير الا ما كانوا غياخذوا هما الحوانت فراه علاش غتحيد السيدة المحل ديالها؟ ولا الاستفادة ديال عطاها لها الملك، الاستفادة عطاها لها الملك، الملك يعطي للمواطنين استفاده، ماشي انت كمسؤول. يعني مسؤول حقير فقير. يعني الملك عطى الناس استفادة، غادي تاخذ السيدة الاستفادة ديالها. ما فهمتش انا، فهموني هاد النقطة هادي، بغاش تفهم ليا. نهار 26 شهر 12 مع 4 العشية دخلت القرعة، كنلقى دازو الناس مستفيدين قدامي، مشى هو هز جوج، بعدا دوز مالين شكاره قدامي جوج باش ما ندي ما نجيبو، بصح ما ديت ما تجيب. مشى هزها من الكرتونه وجابها وطاحت لي في الارض وهزها وعطاها ليا، قصدني بيها وعطاها ليا. ملي كنخرج انا للبقعة كنلقى فيها مشكل، كنلقاها ناس اخرين قبل مني دايرين عليها القرعة ومسجلين عند notaire ومخلصين ليها كلشي ال plan ديالها، وتقلب لهم bornage وبناو اللي حداها وقالوا لهم اجيو، الناس طلبت بالتعويضات وقالوا لهم اجيو غنعطيوكم، سجلوا هذيك سيف سميتكم وبقاو في هذيك وصافي غنصلحوا ليكم. يعني هذا كيتسمى فساد، هذا كيتسمى فساد، هذا هو الفساد. يعني اخرين مسجلين ومحفظين ومقادين شي مع شي، وحتى واحد ما عنده حتى شي حاجة. يعني هذا فساد، بحال دوك المشاريع الوهمية اللي بلا ما كيخلص من الجالية كيخلص فلوسو، نهار كيبغي شي يسكن كيلقى ناس اخرين ساكنين. يعني هذا كيتسمى فساد، هذا هو الفساد المقود اللي كينخر المجتمع المغربي. هذوك الصغيورين، الفساد ديال الصغيورين راه مقود، راه كيدمروا اسر، بحال دابا دي مشرده بسبب مسؤول فاسد. وخليو هذيك من عطاوها ليا انا كنرجع عندهم كيقول لي درنا لها تشطيب. والحسن انت اش من تشطيب درتي؟ الاسماء لا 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 شطبتيني انا، ما شطبتيش البقعة، وراه صافي دابا راه اللي عطا الله عطاه. والحسن قال لك الصحفي بيدون ذكر الاسماء، والحسن ما جبدنا كلمة ولا الحسن، شكون هذا الحسن؟ حنا بغينا نعرفوا شكون هذا الحسن اللي هاد السيد كتكلم لي كتقول انه فاسد. شكون هذا الحسن هذا؟ حنا بغينا نعرفوا هذا الحسن هذا اللي حيد للسيدة بقعة ديالها، الاستفادة ديالها. شكون انت الحسن بدون تسجيل الاهداف؟ الله يخليك. وراه خرجت انا وياك، راه اللي بغيتي ديرو، انا باغاك تتابعني، انا بغيتك تتابعني الحسن، انا باغاك. لا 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 شو لا عندك لا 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 projet، وراه انا مرة لا غير ما تسميش غير سميات، لا وكيبقى حق راد من حق الجميع. خرجتي عليا وراك طيحتي لي صحتي، وراك درتي فيا العصاب ودرتي فيا فقر الدم. وشكون انت الحسن؟ شكونك انت؟ وبدون تسجيل الاهداف، الله يخليك، بدون تسجيل الاهداف لصالح ديالك. شكون انت الحسن اللي مرضتي هاد السيدة هادي ودرتي فيها الاعصاب؟ شكون انت الحسن؟ شكون انت اللي غدي بنادم بقعة ديالو الاستفادة ديالو؟ شكون انت؟ شكون بغيتي شكون كاع؟ مسؤول فاسد، اسمح لي، خاص وزارة الداخلية والامن المغربي يتدخل في هاد القضية هادي ديال هاد الاستفادة ديال هاد المواطنة اللي مشات لها. وراك خرجتي عليا، راك شردتيني وجوعتيني، وراك عذبتيني، دعيتك الله، راه انا وياك ما غنتفاكش معاك، راك انت راك مسؤول، وراك انت مسؤول، وحتى التجاري كتبيع فيه، وانت بغيتي هادي هي تبيع لي استفادتي، واش باغي استفادتي هي تبيعها؟ يعني سمعتوا واش كتقول السيدة، باغي يبيع على الاستفادة ديالها. هادي كارثة، كارثة هادي، بغا يبيع السيدة الاستفادة ديالها. شنو في الصالح ديالك تبيع حتى الاستفادة ديال عباد الله؟ شكون انت؟ علاش باغي تبيع الاستفادة ديال هاد السيدة هادي؟ علاش؟ Why؟ بغينا نعرفوا شكون هو هاد الحسن هذا اللي داير لينا هاد الفساد هذا، شكون هو؟ شكون بغيتي تكون كاع؟ Holy shit. وبغيت نعرف، وراك بعتي المشروع كامل، واش خليتي فيه؟ راه المشروع كامل بعتيه. لا شوف وبقيت لك انا، لا اختي ميلودة، وعطيني استفادتي ما تحيدهاش ليا. عاش الملك سيدنا اللي عاطيها ليا، انت ما عاطينيش من عندك، انت ما عاطينيش باش غتنوض تحيدها ليا، عطاها ليا سيدنا، وانت كتبني في فيلا وانا بغيتي تحيد ليا البراكه. من الاخر الملك هو اللي كيعطي الاستفادة للمواطنين. انت كمسؤول اللي كتسمي كتسيد بسميت الحسن، شكونك انت الحسن اللي تحيد للسيدة البقعة ديالها الاستفادة ديالها؟ هو اللي الشات. خاص والي الدار البيضاء، وخاص وزارة الداخلية، وخاص جميع الولاة المغرب يتدخلوا في هذه القضية. السيدة كتقول انهم باغيين يبيعوا على الاستفادة ديالها. علاش باغي تبيع لها الاستفادة ديالها؟ عندها محل تجاري وبقعه، علاش باغي تبيع لها السيدة الاستفادة ديالها؟ لا سمح لي، لا سمح لي. وانت كتبني في فيلا وانا بغيتي تحيد ليا البراكه، واش ما حشمتيش؟ واش شي كتقول راه كتخاف من اللايف ولا شناهو؟ راه ما كنخافش، راه كنراعي، وراه ما بغيتش نشوه بلادنا عزيزه عليا، وراه ما كنبغيش بلادنا نشوهها، وراه كنبغي بلادنا وكنبغي مالكنا، وراه نتوما اصلا ما بغيتش نشوهكم. من الاخر رسالة واضحة ديال المواطنة، تجريسات في بقعة، يعني في محل ديالها هو محل تجاري، دارو مكازا محل تجاري، وكتقول انهم كيبيعوا البقع وكيبيعوا الاستفادات على ظهر المستفيدين. يعني هذه كارثة، خاص تدخل القانون بعجاله. كان معكم الشاذلي كازابلانكا، هذا ما كان. Peace and love، تهلاو.